رشه وحط ريحه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اعزائي المشاهدين على مواقع التواصل اليوتيوب. طبعا اعلان بدون ترويج، انا طبعا شخص مشهور اعلاميا، معروف صيتي حتى باوكرانيا، بتكساس، فيغاس، نيوجيرسي، بالعراق، جميع المحافظات العراقيه. فالمهم اليوم طبعا خابرني كاظم السار، قال محمد اكو اعلان محل بركات الامام الحسين سلام الله عليه في الكرماشيه. okay، فهذا الاعلان يعني راح اسويه، وبعد هذا يبقى هو حظ الولد، اذا ما عرف بالكرماشيه خل تجي البنات، خل تجي الشباب يسوقوا من عنده. طبعا هو محل بسيط، okay، موجود انواع الشامبوهات، انواع الصابون كله اصلي، انواع الاسواق المنزلية اللي تحتاجها، انواع الاطعمة اللي انت تريدها هنا، عنده البان، عنده كل شيء. okay، عنده ايس كريم، شوفوا هذا ايس كريم مال الاطفال، اذا انت عندك اطفال عندك كل شيء، okay، تجيبهم هنا بالليل. هم ايضا كراسي تنزل لهم وعادي ياخذون راحتهم، كل شيء موجود. okay، تعال هسه، تعال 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 تعال. okay، طبعا هذا المحل بالكرماشيه بادارة محمود الطائي. okay، شوفوا هسه جميع الاسواق اللي انتم تحتاجوها، الاسواق المنزلية، كل شيء موجود. العفو، sorry. okay، هنا عندك معجون، هنا عندك كاكاو، هنا عندك سجائر، هنا عندك حليب مال الاطفال، عندك هنا شو اسمه هذا؟ بزالي. هنا عندك بزاليه، هنا عندك البسكويت، الكيك، المصاص الجهالك ايضا. okay، تعال هسه، تعال على البان، تعال على البان، تعال، لا توقف لا توقف. okay، كله 2019، كله 2019. شوف هسه، طبعا هسه انا كابل الثلاجه، okay، فاتحها بس ايدي مجرشه. okay، كله 2019، ما عندنا مغشوش expire. okay، بيبسي ابو 500، هذا من تجي هنا اذا تاخذ من عنده معلبات مثل كبد او فرشي او اجنحة لو فرشي، هاي مال تعتمه بالليل، تجي راسا تاخذ وياها هاي على مود شوية سفر. okay، عندك هنا البيبسي هذا، بس شوفوا هذا كله اصلي، هذا كله اصلي طبعا. عندك هنا ايضا هذا ابو الربع، عندك هنا ابو الالف، هم بيبسي كولا، كله 2019. ماكو يعني لا حد يجي لهذا المحل يقول له يابا ترى محلك كله expire ما اعرف ايش، هذا الشيء غلط. انا هسه حاليا جاي اصور وجاي اعرف المحل كله اصلي باصلي. okay، هنا عندك طحين جول باران، جول باران ايه. okay، هنا عندك اكياس الحليب، هنا عندك انواع البخور، الشعري، صور نفسي، صور الناس اللي تدخل، صور الناس اللي تدخل. okay، وهذا الاعلان اذا ما وصل 100,000 انا ما اطلع بعلوش. اقول لك وين الجبل؟ حبيبي تاج راسي. okay. 100 سلام مولاي، شلون؟ من تجي الله تسوق يحفظك. من تجي تسوق بهذا بداخل المحل، امانه برقبتك، قل له جايك من طرف ابو علوش العراق، على مود الولد شوي يصير عنده فد تحفيز قوي، على مود يقدر يتسوق لكم بما فيه الكفاية انت وعائلتك. ومع العلم تجي انت وصديقتك، تجي انت وعائلتك، ماكو اي مضايقات. احنا بعد العراقيين freedom، الحريه. okay، ما حد يضايقك شلع قلع. عندكم هنا انواع الشامبوهات، okay، حجم كبير، حجم صغير. هنا عندكم انواع العطور اللي تحتاجوها، عراقي او امريكي او كل شيء، كل شيء موجود. ايضا هم عندنا شامبو لجميع الاطفال اللي تحتاجوها. okay، بسم الله، هذا الكرسي شوية. okay، تقعد الصبح، okay، تحتاج لك صابونه مرتبه وناسكه. okay، تلقى لك صابونه ما تطلع حتى وجهك. okay، ولا 2019، ولا 2019. okay، مال وجه وعندك مال جسم، انت كيفك تختار مال وجه مال جسم. okay، ايضا عندكم مال تنظيف الاذان. okay، عندكم هنا مال الالعاب مال الاطفال، اذا عندك هنا عندك هاي مال مطاعم، اذا عندك فد كراسي داخل المنزل مالتك ما اعرف ايش. okay، فد شيء حلو يعني شكو تحتاج هنا. okay، طبعا ما احب كاظم، بس صور المحل، صور المحل، صور المحل، فر لي فر لي فر لي. كاظم، كل المحل صور لي. قادمك ابو علوش. قطعه بث على الانستغرام، على تويتر. علوش هذا الزلمة نسيبنا من اهل النجف. على راسي، انا بحث. الله يخليك، دخله دخله، خليجي خليجي، تعال حيدوري. تعال يوم هناك. ان شاء الله. بابا، اشتري من هاي سنين. صورت ابو علوش. تعال تعال، okay. هسه شنو بعد عندنا ابو علوش؟ هسه بقت عندنا الاجبان، okay، عندنا الاجبان. اوش هنا عندك مناسبه، عندك مريض، عندك فريشي، okay. هنا عندنا راني، عندنا راني هنا 2019، شوفوا خوش. وعندك هنا ميزو، شوفوا هاي كرتون ميزو. طبعا هذا الناس المثقفه، الناس اللي مثل انت مريض فريشي وانت يعني شخصيتك بارزه، يعني ما تريد تاخذ له راني، ما تريد تاخذ له راني، تريد تاخذ له هذا الشيء حلو. شوفوا جاي شادو، okay. هاي هنا عندك بس اوقف، بس اوقف، خلينا نعطيهم السمر. السمر هذا اطفالك دائما من تجي تتسوق، دائما من تجي تتسوق، دائما الطفل يحب هذا العصير السمر. السكتبي اذا يبكي عندك بالليل، بالصبح، الظهر، دائما الطفل الصغير او بنتك الصغيرة ايضا تحب هذه الاشياء اللي تحتاجها داخل المنزل، okay. وتاخذ وياها كيك، okay. هنا عندك لقوم، okay، هنا عندك لقوم، هنا عندك كل شيء، كل شيء عندك، كل شيء عندك موجود، okay. تعال كامل. حبيبي. تعال حبيبي، تعال شوف هاي ايس كريم، ايس كريم للاطفال. طبعا هذا الاعلان للناس المثقفه، ها يعني مو اي شخص اسوي له اعلان، okay. تعال شوف، okay، تجي انت هسه مثل هذا الطفل، تعال انزل شوف، شوف جاي يستلم بشيء حلو، بشيء مرتب. من هذا الطفل من يشوف شغله يرتاح. يلا احبكم موت. وهذا الفيديو الليلة اريد حبيبي، هذا المحل في منطقة الكرماشيه بادارة الانسان الراقي والانسان الواعي والانسان المثقف ويحب يسوي اعلان وترويج المحل، اللي هو محمود الطائي، الكل يعرفه في قرمه بني سعيد، هو سكنه في الكرماشيه. استقبلوا على هذا المحل، الرجال على باب الله، وهذا ابسط اعلان اسويه له. يلا تحياتي لكم.